तवाफ चल रहा है काबे की तरफ बढ़ना। अज़ाब अन्नार अज़ाब अन्नार या रब्बल आलमीन। أخي اللهم استغفر الله وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. شريك له إن الحمد والنعمة لك والشكر. خالق أباك الدروازة. مقام إبراهيم. محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. مقام إبراهيم. آمين يا رب. آمين يا رب العالمين. Hemen şuradan kapat verirler. Aya. الله اللهم احفظ شعبنا حفظ امورنا. اللهم أيدنا وإياهم ووفقنا والعباد يا رب العالمين. اللهم Baka yung